السلام عليكم. وكنت في إجازة، لازم قبل ما نروح الدورة الخفيفة هذه. وصلنا للحوش الحمد لله، ستفت حاجاتي وبعدها فتحت الرواشن لأن عندي طلعة نبي ننظف الحوش على السريع. بما أني مستعجلة ما فيش أحسن من أننا نستخدم سليبي، عبارة عن wipes أو فوطة مبلولة وعندهم أكثر من ريحة، والروائح كلها روائح نظافة تمسحوا بيها كل ما يخطر على بالكم، حتى قلوب هدوك الناس تنظفوا. أسطح، مرش، مرايات. أنا عندي حساسية مش طبيعية من الغبرة، لازم نمسحها باش لما نروح بعدين من طلعتي نكون الدنيا كلها نظيفة. كتر ما نتحسس من الغبرة لين اللوز متاعي وحلقي كلها يلتهب. لازم كل يوم الدورة في المسحة. هي منتجات سليبي جديات هلبة وفرت عليا وقت، واحنا في حوازة يعني كل يوم حتلقي الترابات موجودة. بعد ما كملت مسح الحوش كامل وداري، وحنستخدم النوعية الثانية اللي هي عبارة عن wipes تنشيف، حجمه كبير وسميك وفي نفس الوقت مبلول وريحته جدا حلوة. العصا متاعها تخش في كل مكان وراهو ما تهزوش عليه. جديات ابداع ال wipes هذا، يلم كل شيء، خليلك